السلام عليكم خاوتي، ديروا لنا اللايك واللي يحب يشترك يشترك. يعني فضيحة من عيار الثقيل. وشنو حاجة اللي ما عجبتنيش دوك نقولها لكم قبل ما تخلص الفيديو. يعني شوف عمرو عادل عمروش، شوف يعني هضر هضره، شو شحال ضربو، يعني عقوبه ماشي غير قاسيه، 8 مباريات و10,000 10,000 دولار يخلصها. قرار ضربوه بعقوبة يعني قاسية تسمى فيها من اللور. كيف انت 8 مباريات، كاين des entraîneurs هضروا هضرات plus graves وما داروا لهمش هكذا. والحاجة اللي زادت vraiment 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 شغل ما عيانه كاع، تنزانيا ما وقفوش معاه، التنزانيين ما وقفوش معاه، زادوا كيما يقولوا اقالوه، نحاوه، شغل تبراو منه. Normalement يوقفوا معاه ولا خليه يكمل Coupe d'Afrique، ماشي هكذا tout d'un coup شغل un coup de grâce زادوا.